الا كنت مكريي واحد ال policy، par exemple désactiver les USP، وبغيت مثلا ما تبقاش مطبقه على هاد ال OU ديال ال sales، يعني مثلا هاد الناس ديال ال sales بغيت انا تبقى مطبقه عليهم هاد ال OU ديال désactiver l'héritage، فنقدر بلا ما انني نديزاكتيفيها ولا مثلا ولا نسوبريمها، فنقدر غير ندير على bouton droit وهاد lien activer، نديزاكتيفي، نحيدها، ف automatiquement بحال ديزاكتيفيتها. بحال دابا هاد الناس هادو مبقاش هاد la policy مبقاش تطبق عليهم، هاد ال GPO ديال désactiver les USP مبقاش تطبق على هاد الناس ديال ال sales. donc هادي غير astuce، يعني تقدر غير دير لها مثلا هاد ريموف سي ام دي، كتلاحظوا هنايا lien activer مابليكيا. يعني تقدر دير الا كوشيتي راه كتبقى مابليكيا، الا حيدتها ما كتبقاش مابليكيا. بالنسبة les GPO en général، يا اما نكري واحد ال GPO على ال domaine كله. مثلا انا بغيت واحد GPO، مثلا هادي كدير ريموف سي ام دي، غادي تطبق على ال domaine كامل، ولكن انا بغيت الناس ديال ال IT ما تطبقش عليهم هاد les GPO. نقدر نجي للناس ديال ال IT وندير عليهم bouton droit وندير bloquer l'héritage ولا désactiver l'héritage. كتلاحظوا هنا ولا واحد العلامة استفهام، يعني هاد ريموف سي ام دي غادي تطبق على الناس ديال ال domaine كامل sauf département IT. ولا نقدر نجمع الناس اللي بغيتهم، اللي ما الا بغيتهم يتحيد ليهم ال CMD، اللي ما بغيتهمش تكون عندهم ال CMD، نقدر نجمعهم في unité d'organisation وحده. مثلا نجي l'AD ونجي هنا وندير nouveau unité d'organisation، مثلا نسميها test CMD، والناس اللي ما بغيتهمش تكون عندهم ال CMD نجمعهم كاملين هنايا في هاد ال unité d'organisation، ونجي لهنايا les GPO وندي نجي ندير actualiser، انا كنلقى test CMD. هنا غادي نكريي، ندير هنا créer un GPO نسميه ريموف سي ام دي ون appliquer عليهم هاد ال GPO. هادي le cas numéro 2. ال cas numéro 1 كتكري GPO au niveau ديال ال domaine، وال unité d'organisation اللي ما بغيتيهاش تابليك عليهم كدير لها désactiver l'héritage ولا bloquer l'héritage. le cas الثانية كتكري، كتجمع الناس اللي بغيتيهم تابليكي عليهم هذاك ال policy، quel que soit بغات تكون policy، واش بغيتي تحيد لهم ال CMD ولا بغيتي تحيد لهم control panel. حنا غادي نشوفو كلشي في les TP ان شاء الله. كتجمعهم في واحد l'unité d'organisation وكتابليكي عليهم وكتكري عليهم GPO وكتطبق عليهم. مثلا بعض المرات مثلا كتكون عندي واحد l'unité d'organisation، مثلا هاد الناس ديال ال sales كيف ما شرحت قبيلة مابليكي عليهم انايا CMD ولا ال USP، انا مديزاكتيفي ليهم ال USP، ولكن كيف ما بغيت، كيف ما قلت لكم، بغيت واحد ال utilisateur، بغيت ال directeur ديالهم هو الوحيد اللي يكون عنده الحق انه يستخدم ال USP. راه كما قلت كنجي كندير عليها double clic، كتفتح لي هاد ال console هادي، كتفتح بحال هكا. كنمشي لهاد délégation هادي وكنمشي لهاد avancé هادي وكندير ajouter وكندير سميت l'utilisateur، مثلا هو هذا، مثلا هذا هو le directeur ديالهم. كنكليك عليه وكنهود لتحت، كنلقى appliquer la stratégie de groupe، كنكوشي هاد refuser هادي، كنكوشيها وكندير appliquer وكندير OK. دابا الناس كاملين ديال ال sales فراه ما عندهمش le droit انهم يستخدموا ال USP، باستثناء هاد l'utilisateur اللي سميتو سلمان الطريقي، اللي قلنا حنا في المثال انه هو le directeur ديالو. donc هادشي بالنسبة باختصار شنو هي les GPO. حنا في les TP جي ان شاء الله غادي نشوفوا بزاف ديال les paramètres، يعني كيفاش يمكن لينا نسوبريميو les CMD، ال RAN، ال control panel، كيفاش يمكن نبدلو ال font، كيفاش يمكن لينا نبدلو مثلا هاد l'image كتكون في البيرو، هاد l'image هادي نطبقو حنايا واحد ال font، واحد l'image نحطوها حنا في البيرو نطبقوها، نشوفو ال partage et cetera، نشوفو pas mal de choses. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو جديد.